مرحبا بكم ولاد مرة أخرى. اليوم نتقابلوا باش نعملوا ريفيو جديدة على ان ار دي ا. ان ار دي ا نتاع تابع يونيكورن انك وماسمود. الباكاجينغ يجينا هكايا كيما ساكوش هكايا صغرونة تسكب تروك سامبل كوا اوريجينال سامبل مي اوريجينال. الداخل شنو نلقاو كالعادة الباكوات نتاع السبير لو بين بي اف هذايا كلي الين جو بونس كلي الين باش الفيس يباه لك البين بي اف لي جوان وهذايا فما ان ادابتاتور هوني تاع 510. من بعد باش نلقاو لو دريبور نحلوه هكا كيما تشوفوا انا خديتو قل دوكو منعرفش فرامون الباكاجينغ يتبدل كي تاخذو اكحل يجيك في النوار وفما في الاس اس بروسي عرفت كلي يبدا يلمع وفما في الجولد كيما هذايا انا محليه الجولد عجبني ياسر. فوالا خليوه دو كوتي. فما حاجه اخرى قالت في الباكاجينغ راكم عارفين فما شاي لداخل قالت هذايا البوتيرينغ نفسركم علاش. فوالا يكون خليو هذوما زوز بحذانا هذا نبدلوه. الوغ هذايا هو دريبور اون فيت الدريبور هو يعمل 23 ملم دو ديامتر 23 مش 22 مش 24 23 جايبين البنين وعاطينك البوتيرينغ هذايا باش كي تحطو على تيوب مثلا تيوب كيما ديجا فيو وريت لكم مره اخرى كيما هذايا يعمل 25 ملم دو ديامتر معناتها تحط معاه البوتيرينغ باش يجي قد خاطر تحطو 23 هوني خلينا نوريكم كيفاش يتعدى ديما تلقى الاسباس هوني ريت الاسباس 2 ملم مش حاجه كبيره. اما كي تحطو معاه بالبلوتيرينغ هذايا يوصل لك ل 25 تاك فوالا تحط هذايا بلوس حتى منظرو محلاه يولي ريت كيفاش 25 وتحطو هوني وتسكر هوب ويتبدل يولي فلاش من فما قد معناتها ان شاء الله تشوفوها كريتا هوني مفماش الديفيرينسا زايده وبلوس يولي مش محلاه السيت اب هذايا تعرفونا على خطون بقى نجربوه. الوغ نتعداو البوتيرينغ هذايا دوكو هذا نحطو لهنا البوتيرينغ باش نستعملوه نعملو دورة فيت في الدريبور هذايا بيجينا عندنا من الفوق عندنا ان دريب تيب بيسون 10 سكي بيان سكي 810 معناتها تنجم تعملو كيما تحب انتي كولور اور بروسي اوسي كيما تشوفو انتي جولد هكايا فينيسيون تحفونا. لو جوان باش نلقاوه كوم دابيتود في 810 هذوما جوان نلقاوه لداخل هوني هاكا ريتو لك على هذاك فما مشيت غرافيور من هنا مكتوبه فيها يونيكورن فيبس انك يونيكورن فيبس انك. لهنا باش نلقاو لي زير فلو دو كوتي هوني وهوني لي زير فلو هوني فما كيما تشوفوا شوفوا بالكدا هكايا وي فوالا هوني تشوفوا 3 بوين 3 ترو بلوتو. اما كي تدور من بعد كنحطو كندور لكم خاطر تزلق دونك فيت فما دو تيب دير فلو توريه لكم بعد. اللوطه فوالا اللوطه باش نلقاو كالعاده يونيكورن فيبس انك هوني نلقاو نيميرو دو سيري بليس بالضوء خاطر فما الغفله يمكن يقلقكم. هوني ديزاينت باد باي ماسمود مكتوبه هوني اللي هي باش نلقاوها فرد واحده معناتها هوني فوالا ماسمود داكور وبليس بصحفوني ياسر الديزاين نتاعو عجبني على الاخر. نراجعو الديبختيب لا خلينا نحطوه هوني باش نوريكم وي ما فريتكمش لو بين جو كوا ان كويفر اون لي طون لو بين هذايا الوحده نتاع الفيس معناتها الفيس نتاع البول نيجاتيف معناتها تنجمو تحلوه تنحى باش تنظفو بيان كوم يلفو. نوريكم البلاتو باش نفهمكم اكثر. فوالا هوب هوبلا فوالا نرجعو من بعد. الوغ لو بلاتو البلاتو اللي اسي اوريجينال شوفو كيفاش نعملو دورة بعد نفهمكم. فوالا الوغ هو على باز شو يقول لك سوا يركب عليه دو كويل معناتها دوبل كويل والا يركب عليه ان سول كويل. انا جربته ديجا بدوبل كويل فرانشمون عجبني سبويلي الفيديو من توا دوكو قلت لكم نجربوا بكويل بركه ونعطيكم رايي بعد شقال فتره نقول لكم شنو يجاوب اون سينجل كويل. الوغ دوكو تركب لنا بات من هنا وبات من هنا. انا اش عملت نعملو انكليني شويه هكايا الكويل باش انكليني دوبل ليش باش نهبط القطن في الكويف معناتها فهمت. سينون كان تعملوه دوبل كويل معناتها باش يجي كويل هكايا لهنا معناتها باش تركبوا دو كويل معناتها مع بعضهم لهنا باش يقلق شويه في تركيبه سافي. من بعد هاو كيبداو دو كويل هكايا واحد تميلو هوني شويه على اليمين
والاخر تميلوا على اليسار وتخرج القطه نتاعك كالعاده تك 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 من هنا ومن هنا. بور ديفيسي لي فيس هذوما اللي هما امبرانت بلات تريتهم فوالا تعدي من هنا التورنيفيس نتاعك باكو هذاك مش التورنيفيس نتاعو يقلقني خاطر جويد ومن هناك العاده تك تك من هنا. لا كوف اللي اسي بروفوند شوفوا معناتها كيف على 100 فوالا تك تك كيف هكايا معناتها عشقاش مليمتر هكا اسي بروفوند سافا فما يا د لا بلاس. لي جوان من الاول انا ننصحكم حطوا فيه شويه ليكيد باش ما يشدش معناتها الجوان خاطر ياسر كاسحين من الاول. حطوا فيه شويه ليكيد باش يتعدى ديريكت يزلق معناتها على الوحده. اتون جو بونس اوسي كو هذايا تنجم تتنحى. اتون جو سي با اتون فوالا بارفي. كاين نجمو لكم خير نوريكم حكيت لي زغفلو اللي قلت عليهم قبيله. قلت لهنا فما لي تخوا ترو دو بار اي دوتر داكور. وهوني فما محل فناتر كامل محلوله تاك من هنا ومن هنا. مش بونس بلوتو هذايا الفناتر خليت تستعملها بلوتو افون كي تبدا دوبل كويل خاطر يسخن فيسا. دوكو انا نخليها على 2 على بلوتو 2 نخلي 3 ترو نشوف كيفاش سكو سا دون معناتها كي نبدا فابي سينو نقص فيها معناتها اكثر. اوب كيما قدرت لي جوان كيفاش كاسحين من الاول فوالا تك هيتاكي لي تروكي فوالا من بعد او بيغ نقص داكور فوالا فوالا. هذايا هو سيدي البلاتو كيما قلت لكم 3 ملم معناتها لا كيوف لي بيان فماش حتى مشكله. نبداو نركبوا اليوم نحطوا ان بتي وين هو ان بتي ستاغرد ولا ستاغراد ولا سا ديبون كل واحد كيفاش ينطقها. قلت في الابوكاليبس 25 قلت نحط فيها لين هذوما في الريفيو جاي نحط فيهم نشوفوا شنو يعطي نيفو ميكا. هوب نبداو المونتاج دوكو من بعد ان شاء الله بعد شقه فتره نجربوا ونعطيكم رايي فيه. ميم سي انا جربته وعندي راي باهي عليه معناتها اما جوست حبيت نجربوا على سيمبل كويل معناتها ان سول كويل بعد نعطيكم رايي فيه داكوغ. نبداو المونتاج سي بارتي. شفتوني حطيت كويل كبير شويه اليوم على سينجل كويل خاطر قلت بلكشي ما نعطيش سافور باهيه مع الفيزيت كلابتون. قلت نحط له فيل كبير باش كومبوزي خاطر فرانشمون دوال عجبني. دوال حطيت له لي زاليان قلت لي زاليان لي ميكاليان وجربتهم هذوما نتاع ضغط فول كويل عجبني مش خايب. قلت لهم خلينا نجرب خاطر هما يقولوا دوبل كويل ولا سينجل كويل يتعداو عليه زوج. قلت والله خلينا نتستيه اليوم في السينجل كويل ونعطيكم رايي. فوالا الحمد لله عليه تاك. ناخذ المقص نتاعنا فوالا فوالا ندير اسباس ما تقلقش فوالا. اي فوالا هكا امورنا واضحه. كات فوالا نحطوا له شويه ليكيد نحضروه من بعد شقه الفطر. وين هو نحطو كالعاده هذايا كوناتس نحضروه نجمو بوفي عليه. من بعد تجيو بسياسه تجيو تكليو القطن نتاعكم
et de ce côté. Voilà, تعملوا ضربة فاير. Voilà, labour. Pardon. Voilà. Et voilà. Du coup, le montage نتاعنا حاضر. وبقى لنا كان نستناو بعشق الفترة باش نعملو تيست نتاعو en single coil. ونعطيكم رأي. تك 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 أمور واضحة. كما قلت لكم ديكو باش نحطو على التوب هذايا. نحطو شوية ليكيد كما قلت لكم قبيلة على لي جوان باش ما يقلقوش. ولي جوان الفوقانيين تو بالكوندونساسيون تاع الليكيد شوية هوني. فوالا فوالا نسكروه. فوالا تاك نحيو هذايا نحطوه البوتيرينغ نتاعو 25 خاطر هذايا 25 ملم دو ديامتر. نحطوه بليس البوتيرينغ مش باش يجرح التوب. فوالا يعطينا ان سيت اب كيما هكا. نوريكم جوست كيفاش يضرب. هوب هاكا كيما نشوفو اكثر. فوالا هذايا هو سيدك الاكسيال. بعد شقنا فترة ان شاء الله نعمل نجربو نقعد مع المسلسلات وكل واحد والجو وكل شيء. نجربو ونعمل فيت ريفيو في سافيس انا جاك مع شقنا فترة نعطيكم رايي فيه. نقول لكم كومون سافا بو نيفو سافور و فابور سورتو ان سينجل كويل. فوالا هوب لا هذايا هو الاكسيال. نقول لكم دوكو شايه طيبه. فوالا الولاد نرجعوا بعد شقة الفتر. نكون خديت وقتي باش نجرب الاكسيال. بدلت الدريب تيب هذايا كيما شفتوا 810 وينو هو الدوري نتاعو نشرح لكم في الباكو. عملته في النوار باش يخرج مع السيت اب هكا تحفون على الاخر مزيان. خليت لي 3 اير فلو جربته دقيقه نوريكم. فوالا بلي 3 اير فلو محلولين وجربته زاده كان لي 2 اير فلو معناتها كان لي دو ترو كهو محلولين. لي بوين بوزيتيف لي بوين نيجاتيف. لي بوين نيجاتيف هوب ان شاء الله برك تنجموا تشوفوه. هوب شوفوا هوني فما هكا الجوان. فوالا تشوفوه هكايا كي بدات الدريب تيب هذايا 810 الجوان هذايا نزيد ما حطيتش فيه شويه ليكيد معناتها ما عملتش فيه كي تقلقش لي شويه. دقيقه نوريكم بالتوب كاب كون هكايا خير. نيتو كتر في الجوان هذاك. فما جوان دو شونج مي بون فديت كي تعمل لك هكا. ديكو بعد كان حطيت شويه ليكيد هوني في دريب تيب ورجعت دريب تيب هنا في البلاسمون نتاعو ما قلقنيش معناتها. فوالا داكور. هذا البوان نيجاتيف الاولاني تو ديجا اللي شفتو اللي نرفزني انا معايا. سينون لو بوان بوزيتيف نيفو سافور فرونشمون عجبني على الاخر. اون دوبل كويل جربته قبل طياره نيفو سافور طياره خير من الابوكاليبس اللي وريته لكم. نو هذا فيتال سامحوني من الابوكاليبس. فوالا خير من الابوكاليبس. اون سينجل كول ديكو قلت نجربوا اليوم دي سينجل كول نشوف شنو هي ديفيرونس. انا ننصحكم كان باش تستعملوا الاكسيال il est plus axé double coil que single coil hein. Sachant que single coil ici حطيت un coil كبير. فوالا حطيت كويل كبير. ديكو نلقاو لي سافور اون بليس عندك الشوا نتاع لي زير فلو هو اللي يخليك تتحكم في الفلو نتاعك. ديكو تنجم تزيد لي سافور نتاعك. انا حطيت قبيله دو ترو كهو السافور ديكوبلي. نيفو فابور اوسي فابور ما فماش حتى مشكل هذاكم سورتو اون دوبل كويل الوغ لا تعجع لها الدنيا. مي سينون نيفو سافور عالمي. نتعدلو المونتاج اون سينجل كويل سامبل على الاخر ساهل كيما قلت لكم البوست الاخر المونتاج بلوتو على البوست تيب بوست ليس هكا عرفتها. اون سينجل كويل فاسيل على الاخر يتعدى جوست تكليني شويه الكوتون الكويل باش تعدلوا الكوتون نتاعكم في الكيوف. كان باش تعمل دوبل كويل تولي اصعب شويه المونتاج خاطر باش تحط ان كويل من هنا هكا وبجنبو الكويل الاخر من بعد تكلينيهم شويه واحد من هنا وواحد من هنا وتحط القطن من هنا ومن هنا من هنا من هنا.
كوا جوست اون بريز اون مان معناتها لازم من الاول تجرب باش من بعد تستانس بيه معناتها. سينون فرانشمون تحفون سيغ استيتيكمون زاد مزيان على الاخر. بلون سافور تحفون كيما قلت لكم خير من الابوكاليبس. والفابور ما يهمنيش فيها برشا حكايه الفابور، مي بون اللي مغروبين بالكراوشايزينغ ما يقلقهمش معناتها هذا من الاخر. ان بليس جربته على ديوال ميك نوريكم كيفاش تشوفوا محليه. هوب مونتاج هكايا تومازينو ياسر تحفون هكايا اكحل دوغي مضرب تيب الاكحل تحفون على الاخر. نعملكم ضربه تشوفوا تاك رياكتيفيتي او توب. فوالا نرجعو هذايا كيما زاد الابوكاليبس فيه هاك الفونت باش كدور هكايا دور هوب يجي قد ديكو يجيو لي زيرفلو اون فاس دي كول ولا دو كول كان سا ديبون تاع المونتاج نتاعك معناتها فيه شغل. فرانشمون نيفو سافور خير من الابوكاليبس. فوالا ديكو اونتر الابوكاليبس والاكسيال ننصحكم بالاكسيال بلو بوليفالون. ما جربتوش الابوكاليبس اون سينجل كول، مي هذايا اون دوبل كول يطير اون سينجل كول. انت والمونتاج نتاعك ما تمشيش تحط معناتها فيوزد كلابتون. ننصحكم تحطوا اليان ولا فراميد ستابل باش تلقاو سافور خير. ومن بعد نتوما العبوا بالزيرفلو تحبوا تقويوا معناتها تكبروا في لي ترو ولا تصغروا انت وشوك انت والفاب اللي تحبها. داكور يكون entre الابوكاليبس والاكسيال ننصحكم بالاكسيال. فوالا دوك ما تنساوش تحطوا جيم على الفيديو تبارطاجيوها تحطوا في لي كومونتير لي زافي نتاعكم ممكن عندكم دي كيستيون. فوالا دوك نقول لكم بون سواري اي بون فاب.